هاي جايز، وهلا فيكم في فيديو جديد في قناة فاشن رانت. في هذا الفيديو راح نتكلم عن 5 الألوان اللي بتكون دارجة ومن ترندات وموضات الأزياء اللي نقدر نلبسها في صيف وربيع سنة 2024. 1. اللون الأصفر الشاحب أو الباستيل. جمالية الفخامة الهادئة أو الكوايت لوكسجري، واللي تركز على القطع الكلاسيكية البسيطة المخالفة للترندات والموضات إلى حد كبير، تركت بصمتها بقوة على اتجاهات الألوان لسنة 2024. يعتبر اللون الأصفر الشاحب من أكثر الألوان اللي تتماشى مع أساليب الفخامة الهادئة أو الكوايت لوكسجري. يعد هذا اللون من الألوان المحايدة الجديدة بحيث يتشابه بشكل كبير مع اللون البيج أو الكريم. يعتبر من الألوان الجميلة واللي ممكن تضيف لمسة حيوية على دولابك بشكل بسيط غير متكلف، ومناسبة للي ما يفضلون الأصفر الفاقع أو الغامق، واللي يخليه مثالي لفصل الربيع والصيف. ظهر هذا اللون في عروض الأزياء لمصممين مثل جاكاموس، لويفي، فيليب ليم، ألتوزارا، وبوتيغا فينيتا. الأصفر الباستيل والأسود من الألوان الغير معتاد دمجها وتنسيقها مع بعض، لكن شفناها في عروض الأزياء والرنوي بشكل مميز وأنيق. إذا كنت تبحثين عن طريقة منعشة لإضفاء لمسة مختلفة على ملابسك العادية باللون الأسود، تقدرين تضيفين اللون الأصفر الباستيل. جربي فستان أصفر فاتح مع إكسسوارات باللون الأسود أو العكس. 2. الأحمر والوردي. دمج اللون الوردي مع الأحمر كان يعتبر خطأ وغير مفضل في عالم الأزياء والموضة، لكن في السنوات الأخيرة بدأ المصممين التخلص من اتباع قواعد معينة لدمج وتنسيق الألوان المختلفة، واللي بطبيعة الحال فتح المجال للإبداع أكثر. يعتبر هذا الدمج أنثوي بحت وجريء نوعا ما، مناسب للأشخاص اللي يحبون الألوان الفاقعة. تقدرين تنسقين هذه الألوان بشكل جريء أو بسيط بحسب تفضيلاتك الشخصية. 3. درجات اللون الأزرق. في السنوات الماضية مرت علينا مجموعة كبيرة من درجات الألوان المختلفة، منها الوردية، البنفسجية، والخضراء، لكن هذه السنة بيكون في تركيز كبير على درجات اللون الأزرق، ونلاحظها أكثر سواء في عروض الأزياء أو براندات الملابس. بالإضافة لدرجات الأزرق المختلفة، نشوف انتشار كبير لدرجات اللون الأزرق الفاتحة والباردة، واللي يعتبر من أكثر الدرجات الأنيقة والمثالية لفصل الربيع والصيف، وممكن نلبسه وننسقه لمناسبات مختلفة سواء بشكل رسمي أو كاجوال. ممكن نلبس هذا الترند بأسلوب المونوكروم، بحيث نقدر ننسق درجات من لون واحد فقط، وفي هذه الحالة درجات اللون الأزرق بشكل جميل وأنيق. 4. اللون الأبيض. طبعا ممكن يقول البعض أن اللون الأبيض لون كلاسيكي محايد، كيف يكون موضة؟ واللي يعتبر صحيح، لكن انتشار اللون الأبيض وهيمنته على عروض الأزياء خاصة لفصل الربيع والصيف خلانا ننظر له بشكل مختلف. ظهر اللون الأبيض في عروض أزياء كثيرة بأقمشة مختلفة مثل الشيفون، الجلد، الحرير، وأكيد القطن. ظهرت القطع البيضاء سواء في القمصان، الفساتين، والأحذية في عروض كثيرة مثل كارولينا هيريرا، كويتش، وغوتشي. بنلاحظ كثرة الفساتين والبلايز باللون الأبيض، واللي يعتبر مثالية لفصل الصيف والربيع. اختار القطع بتصاميم وقصات بسيطة كلاسيكية نوعا ما، بحيث تعيش معك القطعة وتستفيدين منها كأساس للوكات كثيرة. حابة أذكركم تسوون سبسكرايب، اشتراككم في القناة يسعدني جدا. 5. لون الجمل مع اللون الأبيض. نقدر ننسق لون الجمل مع اللون الأبيض بأسلوب يبرز لون الجمل من خلال اختيار القطع الأساسية واللي يكون التركيز عليها في اللوك. يعتبر من أكثر الألوان اللي تتماشى مع جماليات الفخامة الهادئة، وإضافة اللون الأبيض يعطينا مزيج كلاسيكي راقي. عشان تكملين اللوك بشكل متناسق، قللي من الإكسسوارات واختاري الإكسسوارات الناعمة البسيطة بدون مبالغة. 6. لون البيتش فاز ودرجات البرتقالي. أعلن معهد الألوان بانتون مؤخرا أن بيتش فاز هو لون سنة 2024. يعتبر من أكثر درجات الألوان الأنثوية الأنيقة، واللي شفناه في عروض أزياء كثيرة مثل بوتيغا فينيتا وكارفن. بالإضافة للون الخوخ الناعم أو البيتش فاز، يعتبر اللون البرتقالي بكل درجاته رائد جدا، وممكن نلبسه في الفساتين، البلايز، والتنانير. تعتبر درجة الأبريكوت كراش من درجات البرتقالي الهادئة والأنيقة، ممكن اللي ما يحبون البرتقالي الفاقع اختيارها. تتماشى درجة اللون مع أقمشة الساتان والشيفون، ونشوفها كثير في لوكات وفساتين السهرات في عروض أزياء كثيرة مثل ستيلا ماكارتني وروك ساندا. 7. لون الكرز الأسود أو البلاك تشيري. اللون الأحمر من الألوان اللي كانت موضة في شتاء وخريف السنة الماضية، وما زالت رائجة حتى في الصيف والربيع هذه السنة.
مع ذلك نشوف درجة العنابي أو الكرز الأسود من أكثر الدرجات العميقة والأنيقة، واللي تعطي قوة وفخامة لللوك وتناسب اللوكات الرسمية، الكاجوال، وأكيد لوكات السهرة سواء بقطع الملابس أو بالإكسسوارات مثل الشنط والأحذية. 8. لون أحمر الخدود الثلجية أو الآيسي بلاش. في سنة 2024 تتراجع شعبية درجات البينك الفاقع، واللي زادت شهرتها مع عرض فيلم باربي في السنة الماضية، واللي تكلمت عن أزيائها بشكل مفصل في الفيديو الظاهر لكم فوق. نشوف انتشار درجة اللون الأحمر الخدود الثلجية أو الآيسي بلاش، واللي اعتقد أن لها جمهور أكبر من البينك الفاقع. نشوف درجة لون أحمر الخدود الثلجية بأقمشة مختلفة منها الساتان في عروض مصممين كثير مثل التوزارا وجيل ساندر. تعتبر هذه الدرجة من أكثر الدرجات الأنثوية الناعمة. وفي الختام شكرا لكم على المشاهدة، وإذا حبيتوا الفيديو لا تنسون تسوون لايك، وإذا حابين تكونوا ضمن مجتمعنا اللطيف المهتم بالأزياء اشتركوا في القناة.